عزيزي المستمع، مرحبا بك في موضوع جديد من سلسلة تاريخ الحياة. وموضوع اليوم غيكون بعنوان عصر الزواحف. إذا خليك معايا ويلا بينا ندخل الموضوع. الفترة اللي كانت فيها الكائنات الحية كثيرة ومساهمة في تكوين الطبقات الفحمية دازت، وجات من بعد منها دورات حياة طويلة فيها عصور ديال الجفاف. واللي كيبين هادشي هو الرواسب السميكة من الحجر الرملي والحفريات الموجودة في السجل الصخري، لأنه درجة حرارة العالم كانت متقلبة بشدة وفيها فترات طويلة ديال الزمهرير والبرد القارس. هذا الشيء غيترتب عليه هلاك نسبة كبيرة من نباتات المستنقعات واللي غطتها وهيمنت عليها رواسب جديدة. هذه الرواسب خضعتها لعملية الضغط والتعديل، وجات فترة عرفات أجواء رطبة ودافئة توجد فيها سلسلة جديدة من الأشكال الحيوانية والنباتية قائمة ومتأصلة، وتوجد في السجل الصخري بقايا حيوانات فقارية كتكاثر بفعل عملية التبييض. وهذه المخلوقات بطبيعة الحال هي الزواحف، واللي هي موضوع الفيديو. وفي هذه الفترة بالضبط بالموازاة مع الزواحف ظهرت الأشجار الحاملة للبذور، واللي كانت قادرة تنشر البذور ديالها بلا الحاجة للبحيرات ولا المستنقعات، زيادة على نباتات حزازية شبيهة بالنخيل وأشجار استوائية مخروطية الشكل، لأنه في هذا الوقت مازال ما كايناش نباتات زهرية وإنما بداية النباتات الورقية فقط. في عصر الزواحف بدات نباتات السرخس بشكل كبير ومتنوع، وهاد نباتات السرخس راه فايت وذكرتها في الفيديو السابق، وكذلك أصناف ديال الحشرات بحال الخنافس وغيرها. وغتبان كائنات أخرى غريبة على سطح اليابسة، وإنما هاد الكائنات اللي غتظهر على سطح اليابسة غيخصها فقط واحد الأمر مهم، ألا وهو ظروف طبيعية ملائمة ومهيئة للتكاثر والتطور. وبدات قسوة الظروف والمناخ كتقل شوية بشوية، إضافة إلى كثرة حركات القشرة الأرضية. وفي هذا الصدد كيقول العلماء اليوم أن هذه الفترة دامت تقريبا حوالي 200 مليون سنة، وكتسمى بالزمن الكاينوزوي، أي فترة الحياة الجديدة. خاصك تعرف عزيزي المستمع أن الزواحف اليوم رغم التنوع ديالها إلا أنها قليلة مقارنة مع الفترة أو الزمن الكاينوزوي، وحتى الانتشار ديالها كان كبير. وطبعا كانت الزواحف هي صاحبة السلطة والسيادة في العالم آنذاك، بحال الثعابين والسلاحف البرية ليكورونيا والتمساح الأمريكي أليغاتور والتماسيح العادية والسحالي. هذه الكائنات بقات من ذاك الزمن إلى حدود اليوم، لأنها بالطبيعة ديالها كتحتاج لمناخ دافئ، ويكفي أنها في الماضي قاست ظروف البرد والصقيع القاسية، وبالتالي فإنه من الغريب والعجيب أنه بقات صامدة حتى اليوم. في الوقت اللي بدا الغطاء النباتي بالانتشار والتوسع في جميع أرجاء اليابسة بحال القصب والسراخس أو نبات السرخس، غادي تبرز واحد الجمهرة غفيرة من أنواع زواحف جديدة كتقتات على الأعشاب تقريبا طيلة الزمن الميزوزوي. والزمن الميزوزوي هو الزمن اللي كيسبق الزمن الكاينوزوي. ومن هاد الزواحف كاينه أصناف كيفوق الحجم ديالها حيتان البحر. على سبيل المثال مثلا للحصر كنلقاو العضاء مزدوجة العاتق اللي هي ديبلودوكيس كارنيغي، والعضاء الماردة جيغانوتوسور. واخا الحجم الكبير ديال هذه المخلوقات إلا أنها كتتعرض للهجوم من طرف ديناصورات بحالها في الحجم أو أكبر منها. وكثير من الكتب والموسوعات الجيولوجية والتاريخية كتصور لنا وجود عضاء ضخمة وهي المعروفة بالتيرانوزور، وكتوصف باللي وصل الذروة ديال الشناعة والشراسة بين الزواحف. كاين واحد السؤال مهم خصنا نطرحوه: واش غير هاد الأنواع من الزواحف اللي كاينة في ذاك العصر ولا كاين المزيد؟ والجواب هو أنه مازال كاين المزيد، لأنه في الوقت اللي كانت الزواحف اللي سبقنا وذكرناها كترعى بين الغطاء النباتي الكثيف وكتقتات على بعضها، غتبان واحد القبيلة أخرى جديدة من الزواحف تطورت الأطراف الأمامية ديالها حتى ولات كتشبه المضرب أو مقلاة مسطحة. وهذا النوع انقرض وما بقاش اليوم، وهو ما يعرف بتيروداكتيل، وهو كيتعقب غير الحشرات ولكن ياكلوا بعضياتهم، لأنهم زواحف طائرة وعندها جمجمة كبيرة وأجنحة كتغطيها طبقات جلد سميكة. هذا التيروداكتيل هو أول الكائنات الفقارية اللي استطاعت الطير والتفوق على باقي الكائنات الحية في هذه الخاصية ديال الطيران. وبغض النظر على هذه المعلومات كامل اللي قلناها،
غادي ترجع بعض الزواحف مرة أخرى بالرجوع لمياه البحر بعد ما خرجوا منه الأسلاف ديالهم. ناخذ مثال ديال الميزوسور وأشباه العضايا اللي هي البليزيوسور والإكتيوسور، وهذه بكل خلاصة هي أهم أنواع الحياة الموجودة في اليابسة طوال الزمن الميزوزوي. وكتعتبر هذه المخلوقات بالمقاييس البشرية اليوم هي واحد المخلوقات تفوق في التقدم ديالها جميع المخلوقات اللي سبقتها، وهي اللي نتجات حيوانات برية كبيرة الحجم وأكثر قوة ونشاط واللي كنشوفوها اليوم. بالنسبة للمجال البحري المائي ما وقع حتى شي تطور ولا تقدم مماثل من غير ظهور بعض الأشكال الحياتية الجديدة بحال المحار العموني أو ما يعرف بالأمونيت، وهو صدف حفري حلزوني كيقول المؤرخين أن الاسم ديالو منسوب للإله عمون المذكور في الكتاب المقدس العبري. وهذا المحار العموني عنده أسلاف قديمة في البحار كترجع للزمن البليوزوي أو الزمن الباليوزوي. هذا الصنف من المحار انقرض وما بقى منه حتى شي نوع كيشبه ليه من غير المحار النوتي اللؤلؤي أو النوتيلوس، وكيعيش في المياه المدارية وخصوصا منطقة غرب أستراليا حيث تما فين وجدوه العلماء والباحثين. على العموم حقبة الزواحف غطات زمن المدة ديالو من 252 إلى 66 مليون سنة، أي من حقبة الميزوزوي إلى العصر الكريستاسي أو العصر الطباشيري. وهنا كنتكلموا على العصر الذهبي للزواحف. أما الزواحف الحقيقة فهي بنت كشكل أولي من العصر الكربوني أو عصر مستنقعات الفحم. هنا غادي نكون ساليت الفيديو الخاص بعصر الزواحف، وخصك تعرف عزيزي المستمع أن المتعة والحلاوة ديال التاريخ هو أنه كتربى عندك خريطة ذهنية كتقدر من خلالها تربط بين الأحداث والوقائع والزمن ديال الوقوع ديالها، زيادة على أن التاريخ كيخليك تعيش الأجواء من الأزمنة السابقة وانت في المكان ديالك جالس ومرتاح. وموعدنا الفيديو المقبل ومع موضوع جديد ورحلة زمنية جديدة، وتحياتي لكم.